وقع اللاعب المغترب عمار ديري على عقد لمده سنتين مع فريق شبيبه الثوره قادما من ارلافينيو الفرنسي الناشط في الدرجه الفرنسيه الثانيه، وهذا بعدما التحق مباشره الى تربص الفريق، حيث اكد ديري الذي ينشط كمهاجم اكد لقناه النهار بانه سيقدم الاضافه اللازمه لشبيبه الثوره. Très content d'avoir signé. Mon but, c'est d'apporter un plus à l'équipe, c'est-à-dire d'être efficace, de marquer des buts et de faire des passes décisives. Et pourquoi et faire gagner l'équipe, parce que c'est le principal objectif. كشف خواكين أبيرباي رئيس نادي ريال سوسيداد الإسباني أن الفريق يتجه لفسخ عقد